يسعد مساكن احبتي. اليلانجي خلص انتهينا ما شاء الله، وقلبته ما احلاه وشو ريحته ما شاء الله ما شاء الله على الريحة، بغوب. يلانجي غير شكل، فعلا غير شكل، ريحة تهبل. يعني الجيران تحت الشباب شموا ريحته اكيد. هلا ان شاء الله برفق طريقة التحضير مع الفيديو. هذا اليلانجي الشامي على اصوله، ابدا يلانجي يلانجي شامي على اصوله. بصل وثوم عبد، بقدونس، نعناع اخضر، رز، بندوره، ملح وفلفله حاره، زيت زيتون وعصير ليمون قد ما بدك حطي، لا تسألي على عصير ليمون نهائيا. هاي طبعا البندوره، بقدونس مثل ما قلنا، والنعناع، هي اهم شي باليلانجي. اما البن والهيل والجوز لا لا، ما بقيان غير شاي نحطه زهورات. الى اللقاء يا اصدقاء، رح ننزلكم اياه وتشوفوا مقاديره.